مختصين بالراحة الحلقوم بنكهات مختلفة. شاركنا بالمعرض من غاية أنه ننزل منتج يكون فيه حلويات بشهر رمضان، بنفس الوقت يكون سعره معقول للمجتمع. يعني شايفة الأسعار كثير صايرة يعني غالية، فيعني من باب أنه يعني تنزيل منتج يكون سعره معقول، بنفس الوقت يكون سعره رخيص. راحة حلقوم بالرمان وبالموز وبالبرتقال، بنفس الوقت في عندنا أصناف المسكة المعتاد عليها بحلب، يعني كنكهة معروفة، ملبس فستق. تحكي لنا كيف الإقبال كان؟ كان الإقبال اليوم كثير ممتاز كأول يوم افتتاح، وبانتظار بكرة يعني كمان أول يوم رمضان بكون في إقبال لسه إن شاء الله أحسن، بانتظار هالشيء يعني. اليوم متواجدين بسوق رمضان الخير. أول شيء بدنا نعايد العالم نقول لهم كل عام وانتم بخير، ولحتى نحن نساهم بموضوع الموضوع المالي والمادي للناس، فنحن بعنا بسعر التكلفة هون. نحن أصنافنا شيبس أرابيكا وتورتيلز، بالإضافة لرويال والشوكولا رويال كمان. نحكي عن العروض اللي نزلناهم بالسوق. هلا العروض نحن اي شيء عندنا بسعر التكلفة، بالاضافة لهدايا اضافية للشيبسات، يعني نحن عندنا كيس 6000 ليرة، كيس 3000 ليرة. كشركة مختصين بصناعة المياه الغازية، مقر الشركة في سوريا حمام حردة. نحن هون مركز حلب. عندنا منتجات مشروب الطاقة، وعندنا منتجات الكولا، المياه الغازية بكل أصنافها، التنك والبلاستيك وكله من جميع الأحجام، 400 ملي والنص لتر واللتر واللترين وربع. وعندنا كمان نحن هلا اليوم أطلقنا منتج جديد هو مياه الشعير، يعني شراب الشعير. هي عبارة عن مياه غازية، بيرة بدون كحول، فينا نقول نطلق عنا بيرة بدون كحول. هي إن شاء الله بكرة بتكون منطلقة عنا بالمعرض. اليوم ما لحقنا لأنه اليوم كان الإنتاج أول يوم بإذن الله. وإن شاء الله بتجوا بتنورونا وبتذوقوها وتكون عند حسن ظن الجميع، وأهلا وسهلا فيكم. وإن شاء الله نحن اليوم منطلقين لندعم البلد وندعم حلب وندعم أهل حلب بعد هالزلزال اللي صار. إن شاء الله بدنا نقوم ونرجع من جديد لنعمر سوريا، سوريا المستقبل، سوريا الأفضل بإذن الله. والحمد لله رب العالمين، بفضل الله يعني الأمور بخير، والشعب كله كله مبسوط من الأسعار بشكل عام. يعني نحن بلشنا عروضنا تقريبا 20% تنزيل بالسعر، تقريبا بسعر التكلفة. يعني نحن عندنا شركة طرابيش سيتيكون وشركة البندق. طرابيش سيتيكون مصنوعة من الذرة الطبيعي، والبندق النفش كمان مصنوع من الذرة الطبيعي، كله طبيعي، والنكهات كلها عالمية وعالية الجودة طبعا مطابقة للمواصفات القياسية، هذا بالدرجة الأولى. والحمد لله يعني الاسم فضل الله ممتاز وله إقبال جيد بالسوق جدا جدا، فنحن حبينا نشارك بهذا المعرض مشان نوصل للناس أكثر. في بعض الناس يعني شافت السيتيكون بدها بعض النكهات مختلفة، فنحن حبينا ندوقهم كل النكهات مشان يشوفوا إنه الطعمات كلها أصلية، إنه نكهة واحدة. اليوم نزلنا بالسوق رمضان الخيري لنقدم حسومات للمواطن الحلبي بنسب تتراوح بين 20 و 30%. نزلنا بالبقوليات والرز والمحارم والملح بكل أصناف الشركة، عندنا أسماء اليرموك والحكمة والأفندي لخدمة المواطن الحلبي بشكل عام، بدعم من غرفة الصناعة تبعيت حلب. والحمد لله الإقبال ممتاز على المعرض، الناس عم تجينا من كل الأطراف، عم نعمل عروض استثنائية من عدا الحسومات اللي عم نعملها، يعني عم نعمل عروض استثنائية كل شوي مشان الناس تتشجع تتحفز، والحمد لله الإقبال كثير ممتاز. يعني فاتحين السوق الخيري بشهبروز، الحمد لله لحد الآن لسه الإقبال منيح، وعاملين عروضات 20%. إذا بتحبي أشرح لك عنهم. في عنا أصناف جيسي مكعبات عم نبيع العلبة ب 12000 وبرا بتنباع ب 14000، أو مثلا الشرقية فيها 24 مكعب عم نبيعه ب 8400. في عنا مطربان بودرة عم نبيعه ب 10.5، وفي الشريحة اللي بتتضمن كل شريحة 8 قطع، وهال 8 قطع فيها 12 قطعة عم نبيعها ب 22000. جيد. هلا يعني الاقبال يعني باعتبار اني هلا اليوم اول يوم رمضان يعني كثير ممتاز، كثير ممتاز، والاسعار يعني حلوة، عم بسوي عروضات حلوة كمان. شركة حلو يعني الجو حلو، الجو حلو، الوضع حلو يعني الحمد لله يعني، وان شاء الله بنتمنى يعني الاوضاع تكون هيك وعلى احسن.